Salam alaikum mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui dans cette partie, on va voir une loi qui est très importante dans ce cours, c'est la loi de la décroissance radioactive. Alors fait de la loi, on a n de t égale n0 exponentielle moins lambda t. Très bien. Alors on a la loi de la décroissance radioactive. n de t égale à n0 exponentielle moins lambda t. Alors, on a exponentielle. Donc, c'est une fonction comme toutes les fonctions اللي عندنا في الماط. Après, غادي ندير واحد لو رابيل فيما يخص هاد لي فونكسيون. دونك بما انه مازال ما وصلتوش في لو بروغرام ديال الماط لي فونكسيون اكسبونونسيال et les fonctions de logarithme népérien, غادي نديرو واحد لو رابيل فيما يخص هاد لي فونكسيون لانه غادي نحتاجوه في هاد لو كور. Très bien. Donc, هاد لا لوا هذا قلنا سي لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف، خصك تعقل عليه لانه ضروري ومهم وكنخدموا عليه بزاف لي زيكزيرسيس. دونك باش نفهموا هاد لا لوا اون ديتاي ونتعرفوا عليه اون ديتاي غادي ناخذوا ان ايشونتيون راديو اكتيف. ان ايشونتيون راديو اكتيف عينه مشعه، ça veut dire غادي تكون من ان ensemble دي نوايو راديو اكتيف. ça veut dire un ensemble des noyaux qui vont se désintégrer au cours de temps، يعني غادي تفتتوا خلال الزمن. دونك مثلا هذا هو ليشونتيون راديو اكتيف. دونك هذا هو ليشونتيون راديو اكتيف. دونك قلنا هاد ليشونتيون راديو اكتيف كيكون فيه ان انسومبل دي نوايو راديو اكتيف اللي غادي نمثلهم على شكل دوائر. مثلا غادي ناخذ 10 ديال الدوائر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ولكن ركز معايا، هاد 10 ديال الدوائر غادي نعتبرها بانها كتعني 100 مليار دي نوايو. سا فو دير كل دائره غادي تعبر لي على 10 المليار ديال لي نوايو 10 مليار. يعني بما انه عندي 10 ديال الدوائر يعني 10 في 10 يعني 100 مليار 100 مليار فقط باش ناخذوا دي فالور لي ما لوجيك، لانه الا جيت نقول لك بلي انه لي شونتيون فيه 10 ديال لي نوايو يعني واحد لا فالور اللي هي ماشي لوجيك. دونك سي سولمون بور ريسبكتي لا لوجيك دو لا نيوكليير غادي نعتبروا بلي انه كل دائره كتعني 10 المليار، يعني 10 الدوائر كتعني 100 مليار ديال لي نوايو. تري بيان. دونك هاد لي نوايو اللي عندي هنا، هاد لو نومبر دي نوايو اللي عندي في هاد لي شونتيون كنعبر عليه ب n0. n0 ça veut dire le nombre de noyaux à l'instant t égale à 0. يعني في le nombre de noyaux اللي عندي في l'instant اللي هو t0، يعني مازال ما تفتت والو، مازال ما وقعتش لا ديزانتيغراسيون. هذا هو le nombre de noyaux اللي عندي à l'instant t égale à 0. très bien. دونك اعتبرنا في هاد ليكزومبل اللي كندرسوه هنا اعتبرنا بلي انه هاد n0 مثلا هو 100 مليار. دونك مثال فقط. تري بيان. دونك في واحد لانستون اللي هو تي، في واحد لانستون اللي غادي نسميه تي، غادي نعاود نفس الاشونتيون. اشنو غادي يوقع؟ بعض من هاد لي نوايو غادي توقع عليهم لا ديزانتيغراسيون والباقي ما غاديش توقع عليه لا ديزانتيغراسيون. سا فو دير مثلا غادي نعتبر بلي انه هاد الجزء هذا اللي عندي هنا ما وقعتش ليه لا ديزانتيغراسيون، يعني غادي نعاودو بنفس اللون 1 2 3 4 5 6. ça veut dire 60 مليار دي نوايو ما وقعتش لهم لا ديزانتيغراسيون، ولكن هاد الباقي اللي عندي هنا وقعت ليه لا ديزانتيغراسيون يعني تفتت. دونك 1 2 3 4. Ça veut dire 40 milliards وقعت لها la désintégration et 60 milliards ما وقعتش لها la désintégration. Très bien. دونك هاد ركز معايا، دونك هاد لو نومبر دو نوايو اللي عندي هنا، دونك هادو اللي درت بالحمر هما اللي كنرمز ليهم ب n de t. Ça veut dire le nombre de noyaux non désintégrés اللي ما وقعتش لهم la désintégration à l'instant t. Très bien. وهادو اللي عندي هنا غادي نرمز لهم ب n prime في الانستون اللي هو t. Ça veut dire le nombre de noyaux désintégrés، يعني اللي وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون في هذا الانستون اللي هو t. Très bien. Ça marche. مزيان. دونك قلنا بلي انه هاد ان دو تي في هذه الحاله شحال غادي تساوي 60 مليار
وهاد ان بريم دو تي هي 40 milliards. Ça veut dire 60 plus 40 هي 100 milliards اللي هو لو نومبر دو نوايو انيسيال اللي عندي à l'instant t égale à 0. غير هاد ان دو تي ما وقعش لها لا ديزانتيغراسيون سي لو نومبر دو نوايو نو ديزانتيغري وهاد ان بريم دو تي وقعت لها لا ديزانتيغراسيون. Ça veut dire لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري à l'instant t. Très bien. Donc ركز معايا. هاد ان دو تي اللي عندي في هاد لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف représente le nombre de noyaux non désintégrés. Non désintégrés, ça veut dire les matftach, ça veut dire les tbaqat, ça veut dire le nombre de noyaux non désintégrés, يعني le nombre de noyaux restants à l'instant t. يعني هاد ان دو تي اللي عندي هنا هي هاد ان دو تي. Très bien. هاد ان زيرو هي هاد ان زيرو اللي عندي هنا. Ça veut dire le nombre de noyaux à l'instant initial. À l'instant t égale à 0. Donc نكتبوا هاد الشيء اللي قلنا. Donc n de t c'est le nombre de noyaux non désintégrés. Non désintégrés. ملي كنقول لك نو ديزانتيغري يعني اللي ما تفتتاتش يعني اللي تبقات يعني هادو اللي درت بالحمر هما اللي عندي هنا يعني ما وقعتش لهم لا ديزانتيغراسيون. دونك ريستون يعني اللي تبقات يعني ريستون. Très bien. À l'instant t. À l'instant t. Très bien. وهاد ان زيرو اللي قلنا هي le nombre de noyaux à l'instant initial. Ça veut dire le nombre de noyaux initial. Donc le nombre de noyaux à l'instant initial, ça veut dire AT égale à 0. Très bien. Donc قلنا ان دو تي تعرفنا عليها ان زيرو تعرفنا عليها بقات هاد لاندا. دونك هاد لاندا اللي عندي هنا هاد لاندا كتسمى لا كونستانت راديو اكتيف وكتسمى aussi constante de désintégration. Très bien. وهاد لا كونستانت راديو اكتيف كتكون l'unité ديالها dans le système international. Donc son unité dans le système international هي seconde moins n. Très bien. Donc la constante radioactive, c'est une constante d'habitat qui caractérise la substance radioactive. Qui caractérise la substance radioactive? Ça veut dire لأنه مثلا لو كربون 14 مثلا كندرس لو كربون 14 كتكون عندي واحد لاندا اللي هي خاصه بهذا لو كربون 14 كتبقى ثابته بالنسبه لو كربون 14. ومثلا الا عندي مثلا لوغانيوم كتكون عندي مثلا واحد لاندا اللي هي خاصه بهذا لوغانيوم. هذا الشيء علاش كنقولوا سي اون كونستانت راديو اكتيف. سا فو دير سي اون كونستانت كي كاركتيريز لا سبستانس راديو اكتيف. تري بيان. دونك نزيدوا واحد لا رومارك فهاد لا رومارك غادي نشوف واحد لا غروندور اللي كتسمى كونستانت de temps اللي كنرمزوا ليها بطو وهاد الطو هادي كتساوي 1 sur lambda. يعني l'anverse ديال هاد la constante radioactive. Donc la constante de temps c'est l'inverse de la constante radioactive. Très bien. Donc la constante de temps c'est un temps qui caractérise la substance radioactive. Donc عقلوا على هاد la relation. Donc taux est égal à 1 sur lambda. Très bien. Donc كاين اللي غادي يتسائل غادي يقول بلي انه هاد لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف فيه غير ان دو تي و ان زيرو.
N de t, ça veut dire le nombre de noyaux non désintégrés, ça veut dire le nombre de noyaux restants à l'instant t. Ou N0, le nombre de noyaux initial, ça veut dire à t égale à 0. ولكن فينا هي une prime de t, ça veut dire le nombre de noyaux désintégrés, يعني اللي تفتتات. دونك ركز معايا، هذا النمبر دو نويو ديزانتيغري اللي رمزت ليه هنا بان بريم دو تي كنستنتجوه ابارتيغ من هاد لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف. مي كيفاش؟ دونك ركز معايا. دونك قلنا بلي انه دونك عندنا دونك قلنا ان بريم دو تي، دونك غادي نديرو نجمه ايطوال. دونك قلنا ان بريم دو تي هي لو نومبر دو نويو désintégré. دونك هذا النومبر دو نويو ديزانتيغري كيفاش نديرو حتى كنحددوه؟ دونك ركز معايا. دونك عندنا اون ان زيرو شحال كتساوي؟ دونك شحال كتساوي هاد ان زيرو؟ دونك ركز معايا، كتساوي ان دو تي بلس ان بريم دو تي. Ça veut dire le nombre de noyaux non désintégrés plus le nombre de noyaux désintégrés. Ça veut dire 60 زائد 40 هي 100. Ça veut dire le nombre de noyaux اللي عندنا à l'instant t égale à 0. Ça veut dire n 0 غادي تساوي n de t plus n prime de t. Très bien. وبالتالي إلا بغيت n prime de t donc n prime de t شحال غادي تساوي؟ n 0 غادي نجيبها ديال هاد الطرف غتولي هي موان ان دو تي. دونك ان زيرو موان ان دو تي. تري بيان. وبالتالي ان بريم دو تي غادي تساوي ان زيرو موان هاد ان دو تي هي اللي عندنا في لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف اللي هي ان زيرو اكسبونسي موان لاندا تي. يعني هاد ان دو تي غادي نعوضها بهاد لا غولاسيون اللي عندي هنا اللي هي موان ان زيرو اكسبونونسيال موان لاندا تي. تري بيان. وبالتالي راك كتلاحظ عندي هنا ان زيرو وعندي هنا ان زيرو، يعني غادي نعمل بان زيرو. دونك ان زيرو فاكتور ان موان اكسبونونسيال موان لاندا تي. تري بيان. دونك هذا هو لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري. تري بيان. دونك هذه هي لا ريلاسيون اللي كنعبروا بها على لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري اللي هو n prime de t. Très bien. Donc هادشي هو اللي عندنا في لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف. دونك ركزنا عليه مزيان لانه سي تري امبورطون وكنركزوا عليه في لي زيكزيرسيس. تري بيان. دونك هادشي هو اللي عندنا في لا لوا دو لا décroissance radioactive. Alors maintenant on va voir la demi-vie d'une substance radioactive. Alors qu'est-ce que ça veut dire la demi-vie d'une substance radioactive? Le symbole ديالها هو T1,5. Alors T1,5 c'est la durée correspondant à la désintégration de la moitié des noyaux radioactifs présents initialement dans un échantillon. كيفاش؟ مثلا عندي واحد échantillon radioactif فيه AT égale à 0 N0 ديال لي نوايو. T1,5 هي لا durée فاش غتوقع لا ديزانتيغراسيون N0 على جوج. مثلا عندي في تي ايكال 0 مثلا عندي في تي ايكال 0 ان 0 مثلا كتساوي غير مثال ان 0 مثلا كتساوي 100 مليار. تي ان دومي هي لا دوغي فاش غتفتت 100 مليار مقسومه على جوج يعني 50 مليار. دونك في هذا المثال هذا اللي عندنا T1,5 c'est la durée correspondant à la désintégration de 50 milliards des noyaux radioactifs. Très bien, donc هذه la définition de la demi-vie d'une substance radioactive. Alors هادشي ولا غادي نكتبو في la définition. Donc قلنا la demi-vie d'une substance radioactive c'est la durée au bout de laquelle la moitié des noyaux radioactifs initialement présent dans l'échantillon
initialement présent dans l'échantillon, c'est désintégré. C'est désintégré. Donc, نديروها بلون مغاير. Donc, c'est désintégré. Très bien. Donc, il y a la durée correspondant à la désintégration de la moitié des noyaux radioactifs présents initialement dans l'échantillon radioactif. Très bien. Donc, il y a la définition de la demi-vie d'une substance radioactive. Et la demi-vie d'une substance radioactive T1,5 كنعبروا عليها بواحد la relation اللي هي T1,5 égale Ln de 2 sur lambda. Très bien. Alors, la relation ديال T1,5 c'est une relation qui est très importante. عقلوا عليها. هي normalement كنخدموا بها directement في les exercices. Mais parfois كيقولوا لنا démontrer هاد la relation. يعني خصنا نعطيو la démonstration منين جات هاد la relation ديال T1,5 égale Ln de 2 sur lambda. Donc باش نديروا la démonstration هاد la relation, خصنا نديروا واحد le rappel mathématique concernant la fonction exponentielle et la fonction logarithme نيبيريان. يعني خصنا نديرو واحد التذكير فيما يخص هاد لي فونكسيون عاد نديرو لا ديمونستراسيون لهاد لا غولاسيون. دونك هادشي هو اللي غادي نديرو دابا. غادي نديرو واحد لو رابيل ماتيماتيك كونسيرنون هاد لي فونكسيون، واحد لو رابيل بسيط، عاد نرجعو نديرو هاد نديرو لا ديمونستراسيون لهاد لا غولاسيون ديال تي ان دومي كتساوي لين دو جوج على لامدا. الوغ قلنا غادي نديرو لا ديمونستراسيون. الوغ démontrer bien démonstration la relation de T1,5 اللي كتساوي لين دو 2 على لامدا. الوغ قلنا باش نديرو لا ديمونستراسيون هاد لا relation غادي نديرو ان رابيل mathématique concernant la fonction exponentielle et la fonction de logarithme népérien. Donc قلنا rappel concernant rappel mathématique concernant la fonction exponentielle. Très bien. Alors la fonction exponentielle f de x كتساوي كنرمزو ليها ب e, ça veut dire exponentielle x. وهاد la fonction هادي le domaine de définition ديالها ça veut dire d de f هو r. Alors غادي هي la fonction exponentielle et son domaine de définition. وعندنا بعض القواعد اللي خصنا نعرفوهم فيما يخص هاد لا فونكسيون هادي. دونك عندنا exponentielle 0 كتساوي واحد. عقلوا عليها exponentielle 0 كتساوي واحد. وعندنا exponentielle واحد كتساوي e. وهاد e كتساوي تقريبا 2.718. دونك راه عندكم الرمز ديال الاكسبونسيل في كالكولاتريس. الا طابيتي اكسبونسيل واحد غتخرج لك 2.718. تري بيان. وعندنا اكسبونسيل a plus b est égal exponentielle a fois exponentielle b. Très bien. وعندنا exponentielle a entre parenthèses يعني كل شيء أس b كتساوي exponentielle a مضروبة fois b. وعندنا aussi exponentielle a sur exponentielle b هي exponentielle a moins b. وعندنا aussi واحد على exponentielle a هي exponentielle moins a. Très bien. Ça marche. وعندنا aussi خصنا نعرفو aussi la dérivée ديال la fonction exponentielle. Donc مثلا عندنا exponentielle a x prime
يعني لا ديريفي ديال اكسبونونسيال اكس كتساوي كنديرو لا ديريفي ديال الأس لا فونكسيون نفسها. يعني فين هو الأس؟ هو اكس، يعني غادي نديرو اكس بريم في لا فونكسيون نفسها اللي هي اكسبونونسيال اكس. دونك اكس بريم هي اكسبونونسيال اكس. الوغ هذه هي لا ديريفي ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال. الوغ هذا التذكير كافي باش نعرفوا القواعد ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال اللي غادي نخدموا بهم في هذا لو كور هذا. دونك دابا غادي ندوزو لغابيل ماتيماتيك. rappel mathématique concernant la fonction de logarithme, la fonction logarithme népérien, la fonction logarithme népérien. Très bien. Alors la fonction de logarithme népérien il y a f de x كتساوي ln de x et domaine de définition ديالها هو 0 plus l'infini. Très bien. Donc هذه هي la fonction de logarithme népérien. وعندنا aussi بعض القواعد اللي خصنا نعرفوهم فيما يخص هاد لا فونكسيون دو لوغاريتم نيبيريان. دونك عندنا ln de n est égal à 0. donc ln de n est égal à 0. donc عقلوا عليها هذه مهمة. donc ln de n est égal à 0. عندنا aussi ln de a fois b هي ln de a plus ln de b. très bien. وعندنا aussi ln de a sur b هي موان ln de b على a. يعني كنقلبوا الكسر ln de b على a. très bien. وعندنا aussi ln de a على b كتساوي دونك ln de a على b كتساوي موان ln de b على a وكتساوي عاوتاني ln de a موان ln de b. très bien. وعندنا aussi ln de n sur a هي موان ln de a. من جات هذه دونك عندنا ln de a على b هي ln de a موان ln de b. يعني نفس القاعده غادي نطبقوها هنا. دونك ln de n على b هي ln de n موان ln de a. وعندنا حنا ln de n هي 0. دونك غادي تبقى لينا موان ln de a. très bien. ça marche. وعندنا aussi ln de x à la puissance n كتساوي هاد n غادي نهبطوها لهنا غتولي هي n ln de x. وعندنا aussi ln de racine x هي 1 على 2 ln de x. منين جات هادي؟ راه نفس هاد لا غولاسيون طبقناها هنا. دونك ln دو غاسين اكس ممكن نحولها على شكل ln دو اكس على بويسونس ان. كيفاش؟ هاد غاسين اكس هي اكس على بويسونس 1 سور 2 وبالتالي غتهبط 1 سور 2 كتلعب هي اللي غتلعب الدور ديال ان وبالتالي غتولي عندي 1 سور 2 ln دو اكس. تري بيان. سا مارش. وهادي بور تو اكس supérieur à 0 x supérieur à 0. très bien. ça marche. وخصنا نعرفوا aussi بلي انه هاد لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان et la réciproque de la fonction exponentielle هي الدالة العكسية ديال la fonction exponentielle. دونك نكتبوا هادشي. دونك la fonction logarithme nipérienne et la réciproque de la fonction exponentielle.
دونك شنو كيعني هذا الشيء؟ كيعني بلي انه مثلا الى عندي الين دو اكس كتساوي ايكغيك، هذا الشيء كيكون ايكيفالونت. دونك الى بغيت اكس، هذا الشيء كيعني بلي انه الى بغيت اكس كندخل الاكسبونونسيال في هذا الطرف الاخر اللي هو ايكغيك، وبالتالي كتولي عندي اكسبونونسيال ايكغيك. تري بيان. وبالتالي غادي نستنتجو جوج خاصيات. دونك مثلا عندي اكسبونونسيال اكس وبغيت اكس، اشنو غادي ندير؟ غادي ندخل الين، وبالتالي كتولي عندي اكس. دونك الين كيتختزل مع الاكسبونونسيال كتبقى عندي اكس افيك هاد اكس هادي الى ابارتيان ار. تري بيان. ومثلا الى عندي مثلا الين دو اكس، الى بغيت هاد اكس كندخل الاكسبونونسيال، وبالتالي كتولي عندي اكسبونونسيال الين دو اكس، كتمشي الاكسبونونسيال مع الالين كتبقى عندي اكس. تري بيان. افيك هاد اكس هادي الى ابارتيان à 0 plus l'infini. Très bien, ça marche. Donc نشوفوا exemple، نشوفوا application باش نفهموا اكثر. Donc exemple مثلا قلت لك مثلا résoudre dans R هاد l'équation هادي exponentielle juge x plus 3 est égal à 1. Donc شنو غادي نديرو؟ دونك الى بغينا اكس اشنو قلنا كنديرو؟ كندخلو الالين، وبالتالي غندير الالين اكسبونونسيال جوج اكس بلس 3. دونك الى دخلت الالين في هاد الطرف ندخل الالين في هاد الطرف الاخر، وبالتالي كتولي عندي الين دو واحد. وبالتالي غتمشي الالين مع الاكسبونونسيال غتبقى عندنا جوج اكس بلس 3. دونك 2 اكس بلس 3 غتساوي الين دو ان، قلنا بلي انها كتساوي 0. دونك الين دو ان كتساوي 0. دونك 2 اكس est égal à moins 3. دونك اكس غتساوي moins 3 sur 2. تري بيان. دونك كملاحظه، دونك ركز معايا. دونك اكس كتساوي moins 3 sur 2 الى بارتيان ار. دونك ركز معايا. دونك هاد دي دو اف اللي عندنا في لا فونكسيون اكسبونونسيال، هاد دي دو اف كتساوي ار، هادشي كيعني بلي انه هاد اكس اللي عندي هنا هي اللي كتنتمي لار. دونك ركز، هادي ملاحظه مهمه غتحتاجها في الماط. دونك كملاحظه هاد دي دو اف كتساوي ار كيعني بلي انه اكس هي اللي كتنتمي لار. ولكن هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال اكس كتكون سوبيريور ستريكتومون ا 0. دونك باش نعبروا عليها بواحد الطريقه اخرى، دونك quel que soit x, elle appartient à R exponentielle x كتكون supérieur à 0. Très bien, ça marche. Donc هادشي هو اللي عندنا في هاد لو رابيل ماتيماتيك فيما يخص لا فونكسيون اكسبونونسيال اي لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. دونك تقريبا درنا جميع لي رابيل اللي ممكن نحتاجوهم في هاد لو كور. دونك الله يجعل البركه، هادشي كافي. دونك نرجعوا دابا لو كور ديال لا فيزيك باش نديروا لا ديمونستراسيون ديال لا ريلاسيون دو تي ان دومي كتساوي الين دو 2 سور لامدا. دونك اشنو غادي دير؟ قيد هاد لو رابيل ماتيماتيك، سجلو في لوغيستر ديالك ولا في المذكره ديالك، راه ضروري، راه غادي نخدموا به مزيان في هاد لو كور. وهاد لو رابيل ماتيماتيك راه تقريبا شامل كلشي، يعني غادي يخليك تضبط جميع القواعد اللي غادي نحتاجوهم في هاد لو كور. تري بيان، سا مارش. دونك دابا غادي نرجعوا باش نديروا لا ديمونستراسيون لهاد لا ريلاسيون دو تي ان دومي كتساوي الين دو 2 سور لامدا. الوغ مانتونو غادي نديروا لا ديمونستراسيون تي ان دومي كتساوي الين دو 2 على لامدا. دونك باش نديروا لا ديمونستراسيون لهاد لا ريلاسيون غادي ننطلقوا من لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف. دونك لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف هو دونك اون ان دو تي كتساوي ان 0 اكسبونونسيال موان لامدا تي. تري بيان. دونك باش ندير لا ديمونستراسيون لهاد لا ريلاسيون غادي ننطلقوا من دو ريلاسيون. واحد لا ريلاسيون غادي نجبدها من لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف، وواحد لا ريلاسيون غادي نجبدها انطلاقا من الفهم ديالي انا. دونك ركز معايا. دونك عندي ان دو تي كتساوي ان 0 اكسبونونسيال موان لامدا تي. ان دو تي ça veut dire le nombre de noyaux non désintégrés ou bien le nombre de noyaux restants à l'instant t. انا دابا بغيتها à l'instant t كتساوي تي ان دومي، يعني هاد التي اللي عندي هنا غادي نحيدها وندير بلاصتها n t1 demi. Ça veut dire le nombre de noyaux non désintégrés à l'instant t1 demi كتساوي
ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا. هاد تي تا هي غادي ندير بلاصتها تي ان دومي. Très bien, donc هذه لا بروميير ريلاسيون كنجبدوها من لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف. كتبقى دوزيام ريلاسيون، لا دوزيام ريلاسيون غادي نجبدها انطلاقا من الفهم ديالي انا. دونك ركز معايا. دونك قلنا ان تي ان دومي هو لو نومبر دو نوايو نو ديزانتيغري ا لانستون تي ان دومي، يعني لو نومبر دو نوايو اللي ما تفتتش في ا لانستون تي ان دومي. وقلنا بلي انه لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري à l'instant t1,5 هو ان 0 على جوج. يعني إلا تفتتات à l'instant t1,5 ان 0 على جوج، يعني لا مواتيي دي نوايو راديو اكتيف بريزون انيسيالمون à l'instant t égal à 0، يعني إلا تفتتات ان 0 على جوج غادي تبقى ان 0 على جوج. Ça veut dire le nombre de noyaux restant، ça veut dire le nombre de noyaux non désintégrés à l'instant t1,5 اللي هو ان 0 على جوج. Très bien، يعني ان 0 على جوج وقعت ليها لا ديزانتيغراسيون، ان 0 على جوج ما وقعتش ليها لا ديزانتيغراسيون اللي هو اللي كيشير لو نومبر دو نوايو نو ديزانتيغري. تري بيان سا مارش. دونك ركز معايا، دابا ملي فهمنا مزيان ركز معايا. دونك عندي ان تي ان دومي كتساوي ان 0 اكسبونسيال موان لامدا تي ان دومي، وعندي ان تي ان دومي كتساوي ان 0 على جوج. دونك غادي ندير ليغاليتي ما بين هاد لي دو ريلاسيون. دونك عندي ا كتساوي بي و ا كتساوي سي. هادشي كيعني بلي انه بي كتساوي سي. نفس الشيء اللي عندنا هنا. دونك عندنا ان 0 على جوج، ان 0 سور 2 كتساوي ان 0 اكسبونونسيال موان لامدا تي ان دومي. تري بيان، غتمشي ان 0 مع ان 0 غتبقى عندي واحد على جوج كتساوي اكسبونونسيال موان لامدا تي ان دومي. تري بيان، دونك ركز معايا. دونك عندي اكسبونونسيال موان لامدا تي ان دومي، وحنا كنقلبوا على تي ان دومي. يعني اش؟ يعني الا بغيت تي ان دومي قلنا خصنا نحيدو ليكسبونونسيال، وباش نحيد ليكسبونونسيال قلنا كندخلو الالين. علاش؟ لانه الالين اي لا ريسيبروك دو لا فونكسيون اكسبونونسيال، يعني هي الداله العكسيه ديال ليكسبونونسيال. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي ندخل الالين في هاد الطرف وندخل الالين في هاد الطرف، غتولي عندي الين دو 1 sur 2 غتساوي الين اكسبونونسيال موان لامدا تي ان دومي. غتمشي الالين مع الاكسبونونسيال غتبقى عندي الين دو 1 sur 2 كتساوي موان لامدا تي ان دومي. تري بيان، دونك ركز معايا. دونك عندي الين دو 1 sur 2 هي موان الين دو 2 سور ان، هي الين دو جوج على واحد اللي هي الين دو جوج. علاش؟ منين جات هاد لا غولاسيون؟ جات من هاد لا غولاسيون اللي عندنا هنا. دونك عندنا الين دو ا سور بي كتساوي موان الين دو بي سور ا. دونك عندنا الين دو 1 سور 2 هي موان الين دو 2 سور 1. تري بيان، اللي غتساوي موان لامدا تي ان دومي. دونك استعملنا هاد لا غولاسيون باش نحيدو الموان، وبالتالي غتحيد هاد الموان مع هاد الموان وغتبقى عندنا تي ان دومي كتساوي الين دو 2 سور لامدا. تري بيان، وبالتالي درنا لا ديمونستراسيون لا ريلاسيون دو تي ان دومي كتساوي الين دو جوج على لامدا. دونك نورمالمون هي كنستعملوها ديريكتومون في لي زيكزيرسيس، مي بارفوا كيقولوا لك كيطلبوا منا نديروا لا ديمونستراسيون لهاد لا ريلاسيون هادي. تري بيان سا مارش. دونك انطلاقا من هاد لا ريلاسيون ممكن نستنتجوا دي ريلاسيون اخرين. دونك تي ان دومي كتساوي الين دو جوج على لامدا هي واحد على لامدا نضربها في الين دو 2 وواحد على لامدا. ديجا قلنا بلي انها هي طو، هي لا كونستون دو طون. دونك 1 سور لامدا هاد واحد على لامدا هي طو، وبالتالي غتولي عندي طو مضروبه في الين دو 2. تري بيان سا مارش. وبالتالي الا بغينا عاوتاني هاد لامدا هادي، الا بغينا هاد لامدا كنستنتجو غولاسيون اخرى ديال لامدا هي الين دو 2 سور تي ان دومي. دونك عندنا لامدا كتساوي الين دو 2 سور تي ان دومي اللي هي واحد على طو. هادشي علاش قلنا بلي انه طو هي واحد على لامدا.
Très bien, ça marche. Donc, هادشي هو اللي عندنا في لا دومي في دون سبستانس راديو اكتيف. درنا لا ديفينيسيون ديال بي ان دومي ودرنا لا غولاسيون ديالها وشفنا كيفاش نديروا لا ديمونستراسيون لهاد لا غولاسيون هادي. دونك هادشي هو اللي عندنا في هاد لا بارتي.